السلام عليكم أعزائي التلاميذ عزيزاتي التلميذات، مرحبا بكم معايا مجددا على قناتكم زكي مات. في الفيديو ديال اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا الدرس الأول في الدورة الثانية اللي هو لو كالكول ليترال. الحساب الحرفي. هذا درس جديد على مستوى الأولى إعدادي، داكشي علاش كندعوكم انكم تنتبهوا مزيان، ماشي غير معنا فيديو، حتى في الاقسام ديالكم في الدرس ديالكم مع الاستاذ. نرجع لكم حاولوا تنتبهوا مزيان باش ما يفوتكم والو، لان هذا درس مهم جدا جدا في الجبر اللي غتحتاجوه في جميع المستويات اللاحقه ان شاء الله. اذا نبداو على بركه الله. لو كالكول ليترال هو الحساب الحرفي. اول حاجه غنشوفوها في لا فيديو ديال اليوم، غنفرقوا ما بين ليكسبرسيون نيميريك une expression numérique et une expression littérale. تعبير عددي وتعبير حرفي. اللي كنقولوا تعبير عددي ربما باينه من التسميه ديالو. تعبير عددي يعني فيه غير الاعداد. il ne contient que des chiffres، الارقام فقط اللي فيه. مزيان. دونك 7 زائد 5 ناقص 9 هذا تعبير عددي. 8 مضروبه في 7 مقسومه على 4 تعبير عددي. 4 زائد 5 مقسوم على 21 تعبير عددي. يعني واحد لونشيمون دوبيراسيون اللي فيه غير الارقام، مفيش الحروف نهائيا. مزيان. وهذا الشيء راه شفتوه في الابتدائيه وشفتوه في الدروس ديال الدوره الاولى. مزيان. اللي جديد عليكم هو التعبير الحرفي، ليكسبرسيون ليترال. ليكسبرسيون ليترال او التعبير الحرفي هو اي تعبير داخل فيه على الاقل واحد الحرف. يكفي ان يكون فيه حرف واحد باش نسميه تعبير حرفي. هنا عندي 3 ديال الحروف 3x بلس 4y بلس a موان 6. هذا كيتسمى تعبير حرفي، اون اكسبرسيون ليترال. اللي كنقول اكسبرسيون ليترال او تعبير حرفي ماشي يعني ان ما فيهش الارقام، نو، ولكن فيه الارقام وقدر ما يكونوش، ولكن فيه الحروف. اهم حاجه هو ان فيه على الاقل واحد الحرف. مزيان. دونك اول حاجه غنعرفوها في الدرس ديال اليوم هو ان التعبير العددي ما فيش حروف، والتعبير الحرفي فيه على الاقل حرف واحد. مثلا يكفي ان نقول 3 اكس زائد 1 راه تعبير حرفي. مزيان. تري بيان. دونك ليكسبرسيون نيميريك ها هي واحد يقال 7 بلس 5 موان 9. كنحسبوها بالطريقه اللي كتعرفوا. لا بريوريتي غتكون عند شكون؟ عند العمليه اللي سابقه. إذا كان عندي un enchaînement d'opérations qui ne contient que des additions et des soustractions, on commence de gauche à droite, l'un après l'autre. اللي كيكون عندي القاعده شفتوها في بروميير سيمستر، ملي كيكون عندي تعبير عددي فيه مجموعه ديال لي زوبيراسيون ديال الجمع والطرح، كنبدا من اليسار لليمين بغض النظر شكون اللي سابق، كنبدا باللي سابقه ونخدم. مزيان. ليكسبرسيون ليترال ما يمكنش ليا نحسبها، ولكن غنشوفوا كيفاش غنحسبها من بعد في الفقره الثالثه من هذا الفيديو. دونك الفقره الاولى يكفي انني نعرف الفرق ما بين التعبير العددي والتعبير الحرفي. نطلب منكم دابا مثلا تعطوني واحد التعبير عددي، او نكتب واحد التعبير وقولوا لي واش تعبير عددي ولا تعبير حرفي. ندير مثلا 4 بلس 5 فوا، ما عنديش عمليه العلامه ديال الضرب ونبدا نجمع، فوا 9. هذا تعبير عددي. تري بيان. تعبير عددي علاش؟ لان ما فيش حروف، فيه غير الاعداد فقط. يمكن لي نحسبوا الطريقه شنو هي؟ الاسبقيه كاينه عند الضرب، اذا غنسبق الضرب هو الاول. دونك غندير 4 بلس ونحسب النتيجه ديال 5 ضارب 9، لان الاسبقيه كاينه عند الضرب. هادشي شفتوه في الدوره الاولى. 5 في 9 هي 45 45، ومن بعد نكمل العمليه ديال الجمع اللي بقات 4 زائد 45 هي 49. تري بيان. دونك هذا تعبير عددي النتيجه ديالو هي 49. مزيان. هذا تعبير حرفي هو اون اكسبرسيون اخرى اللي هي اون اكسبرسيون ليترال. عندي مثلا 4x بلس 2. هذه اون اكسبرسيون ليترال. واش نقدر نحسب هذه الاكسبرسيون ليترال؟ نو، ما نقدرش نحسبها لان هاد اكس ما كنعرفوش شنو. غادي نشوفوا الطريقه باش غنحسبوها في الفقره الثالثه من هذا الفيديو. اللي تيهمني الان دابا هو اننا نعرفوا بان اكسبرسيون نيميريك او التعبير العددي هو كل تعبير لا يحتوي على اي حرف، يحتوي على الارقام فقط. ليكسبرسيون ليترال او التعبير الحرفي هو التعبير اللي فيه على الاقل حرف. يعني 4x زائد 2 غنسميه تعبير حرفي. علاش؟ لان فيه على الاقل واحد الحرف اللي هو x. تري بيان. باسون على دوزيام بارتي في لا فيديو اللي هي اش، اللي فيها دو كيستيون. غنجاوبوا على جوج ديال الكيستيون. لا كيستيون الاولى
comment réduire une expression littérale. غنعرفوا بعد هاد كلمة réduire شنو كتعني. un terme et un facteur, quelle différence. شنو الفرق ما بين un terme و un facteur. انت كنقول un terme وانت كنقول un facteur. d'accord. alors réduire يعني بسط. كيف أبسط تعبيرا حرفيا. comment réduire une expression littérale. قبل ما نجاوب على هذا السؤال غنبدا بالسؤال الثاني اللي هو ان تيرم ان فاكتور كاين ديفيرونس. شنو الفرق ما بين لو تيرم اي لو فاكتور. في الدوره الاولى الثاني نذكركم بان شفتوا لي تيرم اي لي فاكتور الا بقيتوا كتذكروهم مزيان. على العموم غندير جوج ديال لي زيكسبرسيون. غندير مثلا اكسبرسيون واحد شنو كتساوي 15 بلس 2 موان 16. تري بيان. هذه اون اكسبرسيون numérique. Très bien. Car il ne contient que des chiffres. Très bien. مزيان. هذه l'expression d'abord هي عبارة عن عمليات. C'est un enchaînement d'opérations. كما شفتوا في الدورة الأولى شفتوا l'enchaînement des opérations. هذا un enchaînement d'opérations qui ne contient que des additions et des soustractions. l'enchaînement d'opérations fait غير الجمع والطرح. هاد 15 هادي وهاد 2 وهاد 16 هاد لي نومبر هادو اللي كتكون منهم هاد العمليات ديال الجمع والطرح. في عمليات الجمع وفي عمليات الطرح كنسموهم دي تيرم. 15 كتسمى ان تيرم. دابا ملي نقول لك ليكسبرسيون او ان شحال فيها من تيرم غتقول لي ودي فيها واحد جوج ثلاثة فيها 3 تيرم. لو بروميي تيرم هو 15 لو دوزيام تيرم هو جوج لو تروازيام تيرم هو 16. الحد الاول بالعربيه كنسميوهم الحدود. الحد الاول هو 15 الحد الثاني هو 2 والحد الثالث هو 16. دونك في العمليه ديال الجمع والطرح كنسميوهم الحدود الحد. داكوغ هذه باينه. دونك ان تيرم لو بروميي تيرم لو دوزيام تيرم لو تروازيام تيرم اللي درت عاوتاني زائد 6 لو كاتريام تيرم اي انسي دو سويت. شحال ما عندي ديال لي تيرم كنحسبهم مزيان. كونسيرنون لي ملتيبليكاسيون عندي ان انشينمون دو ملتيبليكاسيون اكسبرسيون 2. عندي مثلا 15 فوا 2 فوا 17 مزيان. عندي عملية ديال الضرب 15 ضارب 2 ضارب 17. هنا واش دي تيرم كنسميوهم دي فاكتور. 15 est un facteur 2 c'est un facteur 17 c'est un facteur. هذا عامل وهذا عامل وهذا عامل كيتسموا بالعربية العوامل. الحدود والعوامل. الحدود في الجمع والطرح والعوامل في الضرب. خلاص القسمة راه هي الضرب في المقلوب مزيان. دونك 15 fois 2 fois 7 17 هادو ce sont des facteurs. Le premier facteur هو 15 le deuxième facteur 2 le troisième facteur 17. Très bien. غنعطيكم دابا واحد l'enchaînement d'opérations. هادو جوج لي زيكسبرسيون ils sont comment ils sont des expressions numériques. Très bien. غندير دابا واحد l'expression littérale اللي غتجمع لينا ما بين لي فاكتور اي لي تيرم. حتى إلا درت إكسبرسيون نيميريك ممكن نجمع فيها ما بين لي تيرم لي فاكتور. غندير مثلا إكزومبل O3 إكسبرسيون O3 إيكال 2 fois 5 plus 15 fois 3. هنا دابا pour parler des termes et des facteurs إلا اعتبرت لا الصوم ديال هاد لو تيرم وهذا. دابا عندي العملية ديال الجمع ها هي عندي زائد عملية الجمع. ملي كنهضر على عملية الجمع دونك كنهضر على شكون؟ على لي تيرم. فين هو دابا لو تيرم بالنسبة ليا هو جوج مضروبة في 5 كلها. جوج ضارب 5 كلها ان تيرم لأن كنهضر على عملية الجمع. لو تيرم الأول كنجمع ما بين دو تيرم. هنا في هاد عملية الجمع عندي دو تيرم. لو تيرم الأول هو جوج مضروبة في 5 كلها. لو تيرم الثاني هو 5 مضروبة في 3. دونك عندي دو تيرم. لو بروميي تيرم سي 2 fois 5 لو دوزيام تيرم سي 15 fois 3 مزيان. ولكن هاد لو تيرم هذا اللي هو 2 fois 5 فيه دو فاكتور. 2 فاكتور دو 5 وهنايا 15 فاكتور دو 3. دونك فين ما عندي عملية الضرب هادوك العددين اللي مضروبين في بعضهم كنسميوهم دي فاكتور. واحد فاكتور ديال الاخر. وكذلك الشأن هنايا 15 fois 3 دونك 15 فاكتور دو 3 او بيان 3 فاكتور دو 15 بحال بحال لأن الضرب تبادلي. داكوغ. وعملية الجمع غنهضر على لي تيرم. ملي نهضر على لي تيرم ما نقولش 5 بوحدها هي لو بروميي تيرم نو. وما نقولش جوج بوحدها هي لو بروميي تيرم نو. جوج مضروبة 5 كلها سي ان تيرم. العدد كله اللي كاين قبل زائد هو ان تيرم.
وهذا العدد كله اللي كاين بعد زائد هو ان تيرم. دونك 15 فوا 3 كلها ان تيرم، لان 15 فوا 3 هي 45. راه 45 كلها سي ان تيرم. ولكن في هذه العمليه ديال الضرب خصني نفرق ما بين ان هذا راه عدد وهذا عدد. دونك هذا فاكتور وهذا فاكتور بالنسبه لهذه عمليه الضرب اللي عندي. داكور مزيان. la même chose pour les expressions littérales. ناخذ un exemple d'une expression littérale E4 égale par exemple 2x plus 4y plus 3z par exemple, d'accord, plus 6. يلا مزيان plus pardon 6 مزيان. هذه c'est une expression littérale. Alors c'est à vous de répondre. Cette expression littérale il contient combien de termes? إلا سولتكم شحال من termes. Très bien, 4 termes. Le premier terme اللي هو 2x, le deuxième terme 4x, le troisième terme 3z et le dernier, le quatrième terme 6. Très bien, donc il contient 4 termes. Très bien. Le premier terme اللي هو 2x شنو فيه؟ فيه 2 facteurs. 2 facteurs. مزيان. كاينه جوج وكاينه x. جوج c'est un facteur et x c'est un facteur. Le deuxième terme اللي هو 4y هو فيه 2 facteurs. 4 c'est un facteur et y c'est un facteur. Donc 4 facteurs de y ou bien y facteur de 4. D'accord? La même chose pour le troisième terme, fait 2 facteurs, 3z plus 6. 6 c'est un terme. بغيت نعتبرها un facteur, نقول 6 fois 1. 6 fois 1 هي 6. ما غيتبدل والو. دونك نقدر نقول ان حتى هي فيها 2 facteurs اللي هو 3 fois 1. داكور؟ ما تيهمنيش انا دابا، غيهمني في واحد المرحله اخرى متقدمه من الدرس. داكور؟ بوغ لو مومون اللي تيهمني هو نفرق ما بين لي تيرم اي لي فاكتور. لي تيرم كيكونوا ما بيناتهم لو سيني بلس ولا موان، ولي تيرم تيكون ما بيناتهم لا ملتيبليكاسيون. داكور؟ غير واحد الحاجه غادي نديرها لكم على جنب كما تيقولوا، اللي هي اش، اللي هي عمليه الضرب باش كنرمزوا لها. بارفوا كتلقاو بحال دابا جوج اكس ما بيناتهم والو، كيقول لي التلميذ استاذ راه ما بين شنو بيناتهم جوج اكس، باش نعرف انا واش بيناتهم الضرب. الوغ دائما عمليه الضرب يا اما كنرمزوا ليها ناخذوا ليكزامبل ديال 2 اكس مثلا، يا اما غندير 2 فوا اكس العلامه ديال الضرب. داكوغ؟ ما عنديش العلامه الضرب في هذا البروغرام ولكن تنقلب عليها مليح. غندير نجمع 2 فوا 6 soit x قلنا فوا x. هذه c'est une opération de multiplication 2 fois x. ونقدر نكتبها ايضا على شكل 2 point x. D'accord? Et aussi se forme 2x directement. D'accord? Donc باش كنرمزوا لا multiplication يا اما ما كندير والو، يا اما كندير بوين، يا اما كندير العلامه ديال الضرب اللي هي كروا. داكوغ؟ غير هو بالنسبه للحروف ما نطرحش عندي حتى شي مشكل، نقدر نكتب 2x بلا ما ندير لا كروا بلا ما ندير بوين. داكوغ؟ وعاده هادشي اللي كنديرو 2x 3y 4a 5b. داكوغ؟ ما عنديش اشكال. كيكون عندي الاشكال فين؟ في لي شيفر بيناتهم. مثلا بغيت ندير 4 ضرب 5 جو سوي اوبليجي انني ندير العلامه ديال الضرب 4 ضرب 5. علاش؟ ماشي مفروض عليا، ولكن غير بوغ نو با سو ترومبي. علاش؟ لان الا كتبت مثلا 4.5 واحد غيقراها لي 4.5. كاين ما تيفرقش بين لو بوين اي لا فيرغول، غيقراها لي 4.5 ما يقراش لي 4 فاكتور دو 5. وملي نكتب 4 ونكتب حداها 5 بحال كيما درت هنايا في 2x واحد غيقرا ليا 45. داكوغ؟ دونك بوغ نو با سو ترومبي كنستعمل بالنسبه لي شيفر بيناتهم كنستعمل ضروري الرمز ديال ضارب. داكوغ؟ ولكن بين الحرف والرقم كنخليهم كندير ديريكت الحرف حدا الرقم 2x بلا ما ندير 2 ضارب x ونكثر عليا الكتابه ونكثر عليا. وبارفوا كاين اللي كيكتب x ماجيسكول غتولي ليه x بحال العلامه ديال الضرب. دونك كنكتب 2x صافي 3y 4z et ainsi de suite. C'est bon. Donc هذه تفاهمنا عليها مزيان. الوغ عندي ليكسبرسيون ليترال قلنا هي شكون؟ هي e4 égale 2x plus 4y plus 3z plus 6. دابا بغيت هاد ليكسبرسيون ليترال
نعرف شحال نحد فيها كنحسب 1 2 3 4 داكوغ مزيان. دونك فرقنا ما بين لو تيرم اي لو فاكتور. تري بيان. Passons à la question suivante اللي هي comment réduire une expression littérale. réduire يعني نبسط. كيف نبسط تعبيرا حرفيا. comment réduire une expression littérale. انا نكتب واحد l'expression littérale très longue. غندير E5 égale par exemple 4x plus 2y plus 3x moins 6y plus 5. D'accord. مزيان. اولا عندي واحد l'expression littérale اللي هي طويله. D'accord. et j'aimerais bien la réduire. خصني نبسطها. اشنا هي بعدا بسط تعبير حرفي. بسط تعبير حرفي يعني شنو؟ يعني نكتب هذاك التعبير الحرفي بأقل عدد ممكن من الحدود. réduire une expression littérale, c'est l'écrire sous forme d'une expression اللي فيها واحد عدد قليل من الحدود. داكوغ. عندي هنايا ان terme 2 3 4 5 termes. دونك جو دوا مينيميزي هاد لو نومبر دي termes. خاصني نمينيميزي داك العدد ديال الحدود. كيفاش غادي نمينيميزي عدد الحدود؟ كنقولوا باننا كنحسبوا الحدود المتشابهه. on calcule les termes de même nature. شكون هما لي termes de même nature؟ les termes de même nature هما لي termes اللي عندهم نفس l'unité. نقدروا نسميوها l'unité يعني اش اللي نفس الحروف من نفس الدرجه. داكوغ. باغ اكزومبل الا قلت لك شكون هما هنا لي termes de même nature غتمشي لي termes اللي عندهم نفس الحروف. هاد لو terme فيه x وهاد لو terme فيه x. donc 3x et 4x ce sont des termes de même nature. هما حدود متشابهه. 2y moins 6y ce sont des termes de même nature. باش تبان لكم اكثر نفترضوا ان هاد x هادي هي لي طوماط مثلا. عندي 4 طوماط وعندي عاوتاني 3 طوماط. je peux calculer 4 tomates plus 3 tomates. ولكن y مثلا هي لي بوم دو تير. je peux pas calculer 4 tomates plus 2 pommes de terre. ما نقدرش نقول عندي 4 ديال المونتيشات ونزيد عليهم 2 بطاطات ويعطيني 6 ديالاش 6 القرعات. ما يمكنش. دونك خصني نفس الوحده كنحسب بها. لا ميم شوز نقدر نعطيك ان اوتر اكزومبل اللي هو تري فاسيل. نقول لك مثلا 3 كيلومتر داكوغ بلس 2 كيلوغرام. واش ممكن تعطيني المجموع ديال هاد الجوج هادو؟ ما يمكنش لان هذه وحده وهذه وحده مختلفه عليها. ولكن ملي ندير لك زائد 5 كيلوغرام ناقص 2 كيلو متر ناقص 2 كيلومتر هنا tu peux calculer. علاش؟ لان عندك 2 كيلوغرام زائد 5 كيلوغرام تحسبهم بوحدهم. هادو دو ميم ناتور. و 3 كيلومتر موان 2 كيلومتر سو سون دو ميم ناتور تا هما. داكوغ. دونك نقدر نحسب الكيلويات بوحدهم ونحسب الكيلومترات بوحدهم. سي بون. وفي اخر المطاف عطاتني شنو؟ عطاتني 3 كيلومتر ناقص 2 كيلومتر هي 1 كيلومتر بلس 2 كيلوغرام زائد 5 كيلوغرام هي 7 كيلوغرام. داكوغ. غنخليها بحال ما هكا 1 كيلومتر زائد 7 كيلوغرام. باردون كيلوغرام. داكوغ. دونك كالكولي لي تيرم دو ميم ناتور يعني شنو؟ يعني كنشوف دوك لي تيرم اللي عندهم لا ميم يونيتي نفس الوحده. هنا الوحده عندي هي اكس اكس. دونك جو بو كالكولي 4x بلس 3x. وهنا y جو بو كالكولي 2y موان 6y. وغتبقى عندي هاد 5 هادي تيما. داكوغ. دونك دابور جو رونج هادوك لي تيرم. اولا كنرتبوهم. 4x كنجي بعداها اختها اللي هي دو ميم ناتور اللي هي 3x. عاد ندير زائد 2y ناقص 6y عاد ديك زائد 5 ها هي. دونك كنرتبهم باش يبانوا ليا باش ما نزقلش شي واحد يقدر نحسب الا عندي واحد ليكسبرسيون طويله على هكا يقدر شي واحد نفلتو. نو كنرتبهم هما الاولين عاد كنحسب 4x plus 3x plus 2y moins 6y plus 5. دونك هنايا نسيت ايكال باردون وغنزل عاود تحت ندير ايكال ونحسب. عندي 4x plus 3x تعطيني 7x. مزيان. وعندي 2y moins 6y. vous avez déjà vu comment calculer ou bien comment soustraire deux nombres relatifs. عندي 2 و 6 هما les distances. جوج صغر من 6 donc je prends la valeur ديال ou bien
لو سيني ديال موان 6 دونك لو ريزولتا غادي يكون هو شكون اي جو سوستري لي ديستونس يكون لو ريزولتا هو موان شحال موان 4 y داكوغ موان 4 y دونك كنكتب النتيجه ديريكت موان 4 y لو ريزولتا سي موان 4 y بلس 5 داكوغ الا قلتي لي ما فهمتيش هاد المرحله هادي tu peux regarder la vidéo des nombres relatifs opération يمكن لك ترجع للدرس ديال لي نومبر ريلاتيف لي زوبيراسيون تفرج في الفيديو باش تعرف شنو درنا ما بين جوج y موان 4 y حتى لهنا داكوغ موان 6 y باردون دونك هنا كنقول بانني جي ريدوي ليكسبرسيون او 5 شحال كان من تيرم في ليكسبرسيون او 5 كان فيها 1 2 3 4 5 لي تيرم شحال ولاو من بعد ما اون ريدوي 7 1 2 3 دونك ولاو 3 تيرم هذه هي ريدوير بسيط يكون عندي ليكسبرسيون كتكون عندي ليكسبرسيون فيها بزاف ديال لي تيرم و جو لا ريدوي لواحد العدد اقل ديال لي تيرم كيوليو عندي غير 3 كومون اون كالكولون لي تيرم دو ميم ناتور صافي مفهومه تري بيان باسون على troisième partie الى dernière de la vidéo اللي هي كومون كالكولي اون اكسبرسيون ليترال كيف احسب تعبيرا حرفيا دابا ملي غنعطيك واحد ليكسبرسيون ليترال باغ اكزومبل هذه ليكسبرسيون ليترال وقلت لك حسبها قلت لك حسب لي 5 اكس زائد 3 y ناقص اي زد زائد 2 شحال كتساوي واش ممكن ما يمكنش علاش car tu n'as pas la valeur de x tu n'as pas la valeur de y et tu sais pas la valeur de z ما كتعرفش القيم ديال x و y و z شحال هما هاد x شنو هي واش هي 4 ولا هي ناقص 2 ولا هي 0 ولا هي 16 داكوغ داكشي علاش دائما هاد لا كيستيون كالكولي ليكسبرسيون ليترال سويفونت مثلا كيكون معاها سي x égale 1 y égale moins 1 et z égale moins 2 يعني شنو يعني ملي انا مثلا غنطرح عليك السؤال ولا الاستاذ غيطرح عليك السؤال في الامتحان كالكولي ليكسبرسيون او 1 ضروري يعطيك القيمه د x والقيمه د y والقيمه د z ما يمكنش يخليك غير هكاك تايه دونك كيعطيك القيمه د x مثلا هي 1 باغ اكزومبل هنايا x تساوي 1 y كتساوي ناقص 1 وz كتساوي 2 شنو كندير انا في هذه الحاله كنمشي لهذيك ليكسبرسيون اللي عطاني الاستاذ وكنكتبها 5x بلس 3y موان z بلس 2 وكندير اونطري باردون انا اللي غندير اونطري ماشي نتوما وكننزل لتحت وندير ايكال مزيان كنعوض كل حرف بالقيمه اللي عطاني الاستاذ انا عندي 5x داكوغ 5x غنكتب 5 قلنا بان 5x هي 5 مضروبه في x داكوغ دونك مضروب وهاد x هادي غنعوضها بالقيمه ديالها شحال عندي في القيمه ديال x 1 غنكتب 1 دونك 5 فوا 1 5 فوا x هي 5 فوا 1 علاش 1 لان عطاني الاستاذ القيمه ديال x كتساوي 1 داكوغ وندير العمليه اللي عندي اللي هي زائد 3y هذيك y عاوتاني شحال فيها القيمه ديالها غنلقى بان الاستاذ عطاني y ايكال موان 1 جيكري موان 1 داكوغ بلس هادشي راه بسيط جدا ناقص زد القيمه ديال زد هي شحال هي 2 نكتب 2 داكوغ زيد ما مضروبه في والو بلس كتبقى لي هاد 2 هادي كنكتبها سي بون دابا اول حاجه باش نحسب ليكسبرسيون ليترال شنو طرا حولنا هذيك ليكسبرسيون ليترال ولات شنو تري بيان ولات اون اكسبرسيون نيميريك ما بقاوش فيها الحروف كلهم عوضتهم بالقيم ديالهم جو رومبلاس chaque lettre par sa valeur puis je peux calculer facilement en utilisant les techniques que vous savez donc 5 fois 1 égale à 5 plus 3 fois moins 1 égale à moins 3 moins 2 plus 2 et je calcule نكمل الكالكول ديالي égal تعطيني شنو عندي 5 plus moins 3 هي شحال هي 2 هادو عددين اللي هما دو سيني ديفيرون دي سيني ديفيرون شنو كندير لك عندي سيني ديفيرون je garde le signe du nombre qui a la plus grande distance 5 هو اللي عنده la plus grande distance donc le résultat il sera positif plutôt donc 5 plus moins 3 تعطيني 2 5 ناقص 3 هي 2 تعطيني 2 moins 2 plus 2 شنو هي moins 2 plus 2 هادو دو nombres opposés très bien ce sont deux nombres opposés ناقص 2 زائد 2 هما عددين متقابلين دونك المجموع ديالهم كيساوي 0 وبالتالي غيكون عندي 2 plus 0 égale 2 le résultat هو 2 donc l'expression E1 égale à 2 ماشي ديما égale à 2
إيكال 2 في الحالة فاش تيكون إكس كيساوي 1 فاش تيكون إيكغيك كيساوي موان 1 فاش تيكون زد كيساوي 2. تري بيان. ألوغ هذا هو comment calculer une expression littérale. Donc, شفنا les expressions numériques et les expressions littérales في la première partie, d'accord. فرقنا ما بين l'expression numérique et l'expression littérale. La deuxième partie, شفنا comment réduire une expression littérale. Et avant, فرقنا ما بين les termes et les facteurs. قلنا بأن les termes تيكونوا في العملية ديال الجمع والطرح les facteurs في la multiplication, d'accord. Et enfin, شفنا comment calculer une expression littérale اللي كيكونوا عندي لي فالور ديال لي لتر. تري بيان. حتى لهنا كنوصل للفان ديال الفيديو. نتمنى تكونوا استفدتوا منها مزيان وما تنساوش تابوناو وديروا جيم وتبارطاجيو مع الزملاء ديالكم باش تعم الاستفاده. وما تنساوش تفرجوا في الفيديو اللي فاتوا. واستودعكم الله والى اللقاء.